أعظم خطيئة بحقك وحق عقلك أن تصدق الأشياء بدون أدلة. أعظم خطيئة أن تبني أحكامك بناء على قالوا وسمعنا. أعظم خطيئة أن تمنح أذنك القدرة على إطلاق الأحكام وأن تعمي عيونك على الحقيقة المجردة الخالية من التعصب والتحيز والغضب والمصالح وازدواجية المعايير. أعظم خطيئة بحق نفسك أن تقلل من شأن نفسك. أعظم خطيئة بحقك أن تترك لغيرك يقودك إلى حيث يريد، فتكون مسلوب الإرادة ضعيف الشخصية تابعا لا قائدا أو صاحب شخصية وقرار.